سلام فتواتن كبران تخطاتلتي كمي تعلو كمي تحدرو كمي تغنيو ببزلكم هو سلام تعنا رهوا عنداتم نقولكم عمليلهم عند بدنا دما عم حبروا ميديا ازيوم عزررب زعباتاتن تكسات حبريتاتن حيزلكم قريبا لكم نزي channel سبسكرايب زي يقولكم عديت فاميل كهاليوم سبسكرايب از فيديو زدمانا بزح سب انت كباصه لايك بمغار جمرو نغصل نمدنا قبلكم يحوات رايك مولد السلام عليكم والله رجال عليكم السلام يلا لك نانا ودا حبي سبر زينم ኣብ ከተማ መኮነን ከባቢያን መናእሰይ ዒላማ ዝገበረ ሓያል ግፋን ምክያድ ምድላዋት ከም ዝተዛዘመተ ገሊጹ ካብ ውሽጣዊ ፍልፍላትና ዘርክብናዮ ሓበሬታ ከም ዘረደው እቲ ተሓሲብ ዘሎ ስጉምቲ ካብ ዕለት 13 እስካብ 14 ኣብ ከተማ መኮነን ዙርያን ዝርከቡ መናእሰይ ዒላማ ብምግባር ንፍጻም ኩሉ ዓይነት ምድላዋት ተወዲየሎም እቶም ውሽጣዊ ፍልፍላትና ከም ዝሓበሩ እቲ ተወጢኑ ዘሎ ግፋን ኩሉ መናእሰይ ብዘይ ፍልሊ ዕድመ ኩነታት ጥዕና ዝምልከት እዩ ብፍሊ ድማ መናእሰይ በበዝሒ ኣብ ዝእከብሎም ቦታታት እቲ ግፋ ከም ዝፍጸም ዝበጽሕና ሓበሬታ ይረድም በዋናነት እቶም ናይ ግፋ ቦታታት ድማ ኮራምቡላ ቢንጎ ኣብያተ ቡና ኣብያተ መስተ እንዳ ድራፍትን እንዳ ሚእስን ዕዳጋ ሸቃሎን ካልኦትን ከባቢታት ምዃኖም እውን ተሓቢረሎም እዚ ግፋ ምስተፈጸመ ነቶም ዝተሓዙ መናእሰይ ናብ ዝተፈላለዩ ርሑቕ ቦታታት ክወስድዎም ከም ዝኽእሉ እውን ሓበሬታታት ይረድም በዚ ምኽንያት ድማ ኣብ ከተማ መኮነን ከባቢያን ዝርከቡ መናእሰይ ወለድን ዘይተደለየ ጉድኣትን ጥቕምን ከይበጽሖም ካብዚ እዋን ጀሚሮም ልዑል ጥንቃቐ ክገብሩ እቲ ሓበሬታ ኣጠንቂቖም ዓጋመ አደጋ አዚያን ወሮ ይዘሉ አው ተቀቢር ዘሉ ካሊ ምንም ነገር አይነወረን ንብሔራዊ ክብርን ማንነቱን ስለተሓተተ ግን ኖ ኢሉ ተቃሊስኩም حدث 1983 ተዓዊትና ልዕሊ 65 ሽሕ መንእሰይ ተቀቢሩ ልዕሊ 100 ሽሕ አካሉ ጎዲሉ ካብኡ ዘይንእስ ጥራሕ ዘይኮነስ ካብኡ ዝዓቢ ሃፍቲ ህዝቢ ትግራይ ንዑ ተባሂሉ ያዕኒና طعم زغرمكم عوت تمصينا لتزنبر سرعه فريسنا بزمصانا يعوت بزغفلنا يهوت نخالوت زبطات هيكوبعنا حبيرنا ننذرينا من حبار حدي صدقينا حبيرنا ننبر بسلام لنا حاتتنا احنا مجمر 30 عام ونحرا يلهم حق منقص طجو نتحق منقص نحلون بوتدرنا بوليتيكا بتاريخ بهاجر من محدار زلعله ترازنا ورم تجارو هاجر كم محدرو صعيرهم 30 عام مول وديقا زنبرت عدي رساق تقنع غير تاريخنا زغر معين التراز نبرنا حزبنا بهاجر زيا كنت قاعدنا حزب بزغر منك زخلو زغورناس معنا خفتني حوار ما ادوصيم نحماشنن عربن اتيوم هذا زغف بدل تاريخ دقناون كيرسعو دقناون كيرسعو حد اندحرنا يبعن قدا حج به وزلنا طرح يكونن دقناون كم زي يرسعو غيرنا نحلفولن منن زي جبرنا هم زبايله مسوات غفلنا عد زقنانا حز قاعدنا تقلبيطو نزل تግራይ መጻወት ገይረሞ ግደፉ ይልናም ሰላም ይቀጽል ልማዓት ይቀጽል حدነት ናይታ ሀገር ይቀጽል ኩይናት ሰብ ይዝበላ ኩይናት ንብረት ይዘጥፍ ኩይናት ቤተሰብ ይዝብትን ኩይናት ናይ ሀገር ኢኮኖሚ ይዘጥፍ ዓዲ ዘናጋ ግደፉ ምናልባሽ ንስኹም ይመኮርኩም ንሕና ግን 17 ዓመት ሙሉ መኪርና ኢና ንፈልጦ ኢና ግደፉ ኢልና ናብ ኩይናት ተኣቲና ዝመጽጣጣ ንፈልጥ ህዝቢና ከም ህዝቢ መሬትናውን ይፈልጥ እምቢሎም 2.7 ሚሊዮን ህዝቢ ምርጫ ገይሩ ቀሊደሙሉ أبشر وخصم عدوى تنبين أبندر تاب كله فرنا أو حمرة هذا تقرأي سلام أو سلف غير أتاجيم كالش فراي حلفون إسرا شالك أيام زلهم ميس حس خوش سبتنا من الشاي زلهم سلازنا تم مرحتهم بوليتيكالي ميليتر لدهان زخونو ندر أسيرنا يام سرقت يام لياو يام زعم بزبل نعم ندرت فينا دعيري صدني نخنا بري لموسينا سأني راح أشحاب بزقرب من قدي ما كان زي كور وانا قريب ኣብ ታሪኽ ዓለም ተራእዩ ዘይፈልጥ ንሓይል ምትእኻብ እዮም ገይሮም ኣብ ታሪኽ ዓለም ከም ዝበለ ተራእዩ ይፈልጥ
أنا 23 شالك عين حسو 100 زخون تبعتنا من الشاي زلنا حسو 360 ديجري تقراي كبيبه 360 ديجري نابرسكم مصو خمي كم زخوبنا سلام بسامس بيرهما مصيام بعد ما بزي بخلت 3 بوطا مصيام حمورا بثلاث قطاጫ مصيام حمورا مصيام ببانات بعبد رافع مصيام بدانشا مصيام سلمت بزي غير مصيام بعد درقاي سلمت نتكز بفيناروا مصيام تنبينا وقلا برايا بخلت 3 بوطا مصيام بكوكفتا مصيام بلاماطا مصيام بشخت مصيام حسو تاتغراي مالت زي 360 ديجري كبيبه يتكم هاوي لهم 4 خبل طرت يوم شعب ياشاو 4 نيرنهم كان 4 يوم من نابتك عزي نا شعبيا وانا ጫማዩ ጀነራል ምግበይ ተማሊ በአፉ በልሳኑም ተጋሪም ነር ትግራዋይነት ይሰብኹ ነር ነትመንሰይ በخمس ደረጃ ይጥቀምሉ ነር ነዙኒ ተመንሰይ ዝወጸሉ ወይ ህዝብ ትግራይ ናፍጥ ቃልስ ዝወጸሉ ምክንያቱን እዚኦም ዝወጸሉ ምክንያቱን ይፋላለይ ንሕና ተበዲልና ጨፍጫፍ ጄኖሳይድ በአይናሪና አደታትና ከቀተላን ተሏሪና ህፃውን ተቀተሉን ተሎሪና አባይተ ክርስቲያናት ክቃጽል አደታት አሕዋትና ክድፈራሪና ይናውጽ كم يوصي من سيد كان حزب تجري بحفشة عناف تقالسي بس من قد زيد كيفو كابعن تقول بتجري يدفر له من تاي جلزبل سمعي أنا برا مالتي هون قلت بجبري زنقر نسوري يوتي ناتهم علامة خاليني خالي 5 دمر خا بجبر حزريهم تمالي سومي محمد حزم بارنتي تمالي نسخة بناي تجري وين سمعي تخا ببيرا وسمعي تخا تطعيمنا لك عاوز درجة زي بصحنا نسخة قال لي خا مسوعتنا تخفيلها قال لي خا عكل خا قوديلو تخرميها نحنا ترلينا زأكل وي بترلينا ز جنزب زعكن ورك أوتينا تماليسنا حزق نعو حسن مقبار نحنا منتان تترلينا تخنبلع نسخنا عطف قالنا ندقنا كاوت حتى نتدحننا أبسلت أنا نحنا بدم كاب مسوعتنا خازبل لا أكسس قبر زلو سكع سراويت مشات وين بزح مزلو أزي بدم بستوينا مخيد لنا تمالينا ون تماليسنا نحط لنا أزين نحر زي غيرنا ببز مدرك كله بزي 5 بحال لسان بزي دسكورزي ناتتالنا نخيد نحر خوينا قبر نحر زي نمزن خوينا خالي دك ايبلو دك مغبا خبيلو ان نحن حساب زي خيلنا تمال انت ينبل نيرنا نحنا 5 بي لو انت ينبل لنا بيلنا مغبا ختا يبل تግራይስ ሃገር ክትከውን ኣለዋ ዝብል ሓሳብ ክትሕዝ ከለኻ ከምታ እዩ ተመወገሲኻ ተመወገስታት ክሰምዕ ይደለ رجل صبوئي مجمريا أبزي بولكاي ناي بولكاي حسابي زارب دلهو ناي نصانة تقرأي يخون ناي تنصر حلو درجة وكيلي 5 يكون كوغل صخ قبر دالي كالاي تمسرة وش حساب بتسأل إيه قالت تجمرو نقر بوتاي بتصحن مخنياتو تسأل إيه نتخالق زلوكا تسأل إيه أبع الخون سلازي بكلكا تعي مسرت مجدي إيو إلى أي أمنن نمتى إيه بتقرأي نصانة زأمن أنا بولكاي كدمي أبو متوي بزح حتوتات نبعلي حاتيتي إيه ناتي حتصار ملسي كالي مرجعي باللين بحالاي مرجع كله تعزيونا يو نمتى إيه تعزيونا أنا خابتهم إثيوبيا موت زبلو سبات حدا إنيري حدا جزء من البات قرب مثالي نخونا لك كحسب كله أبزعدي أب أمريكا بزح جزء أب هوسبيتال عدسات كولداي خدمه حدا جزء أب تاريخ بزح جزء زخونا يكونن قل عايز الرأيو خابت هوسبيتال سب كفرارح إليه يكون زخونا له جزء سلزلو إزبل زلخو إتقول زرقتو أدى تباهيلا تعبيو يا أما جرشا جن وي بزي وي بتي تقول عزيناتها مخانو يفلت حد جزيز مثالي هي بلغو تا إثيوبيا أدى زبلا زنبرتس لكا سريعات النمبر أدى أيكونت الزبل برتو إمنت علوني نمنتا إيه نعيز أبوق تدلي أدى أيكونتن نعيز أبوق زقبرت اللي أدى أيكونتن بفصل نعيسي كم وداون أيتري أنني سلزي أدي خدل اللوني داليم بأرتاز ولدتني إتات حالي اللي إتا أنكو أدي زخونت رخيب اللخو بحالا يعني تا أدي قنت أيكونتن أب إسر بيت يا ذلا كبت إسر بيت كوز قالوني أنا أدي نخركب
بتز وردنا جنوسايد كعن ناي مجرش معرف ناي عدينات زي بلا مخانا بتي جنوسايد قالت ولا بتاريخ كاين نخيليه ناي تاريخ تمهارين هيستوريان هاي كون بقاقا خيتردوني أنا ناي تاريخ تمهارين كولج جراجويت زغوركو بتاريخيه نسو طرح اخولا يكونن بمن باب زريو زلخو إثيوبيا نعنا اتخون هاجر كم زي كونت أبتا مجرشا معرف كعزا عزوتو بعلا ينبر نحنا دي أنا خيد دلي يكون كنز خيد زلخو أي تدلينين يا تعدي نقيرات النخايا I hope زي أنا إشتي ملسخت كونا كاتسفالوني